السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحة لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نلقاكم هذا الفيديو جديد بصحة جيدة. اليوم غنتقاسم معكم واحد الكيك ديال اللوتيس اللي تيجي رائع. البسكوي لوتيس تيجي واحد المذاق رائع. ندوزو المقادير وكذلك في اخر الفيديو غتلقاو واحد الدواء اللي زوين لهذا الفيروس اللي تيدور اللي منتشر علينا، اللي الله يشافينا ويشافيكم. هذا هو البسكوي اللي تتشوفوا اللوتيس. عندنا 3 ديال البيضات، عندنا كذلك زبده اللوتيس، وعندنا كاس ديال الحليب، نص كاس ديال كاس لاروب مع مرتي سنيده، وكاس لاروب ديال الزيت، وجوج خمارات ديال الحلوى قياس 7 غرام. هنا غادي درت البيض مع سنيده، غادي نطربو مزيان حتى تيبدا يتبدل اللون ديالو، وتنبدا نضيف داك الزيت بشويه بشويه حتى تنكمل. وفي الاخير ضفت داك الكاس ديال الحليب. وهنايا داك البسكويت طحنتو تعطاني كاس وخويتو حتى هو. انا غندير كل شيء في الخلاط. نتوما ممكن تطربوا غير بالطراب اليدوي. هاد البسكوي اللي طحنتو حتى ولا بودر وعطاني قياس ديال الكاس. هنا غندير واحد معلقه حتى لجوج ديال الزبده ديال اللوتيس اللي حتى هو عطاها اكثر من رائع في المذاق. هنايا جوج خمارات، الدقيق مغربل حتى هو. هنا انا درت جوج كيسان وشي حاجه، نتوما على حسب شحال غتهز لكم، لان ما تنسوش ان فيه كاس ديال داك البسكوي. صافي زدت الدقيق مع داك جوج خمارات، كلشي مغربل، وغادي نطرب كلشي. صدقوني البنات غادي تجربوها وغادي تشكروني عليها. هاد المول انا ما تنطيقش البنات، تندهن وترش بشويه ديال الدقيق وخويت الخليط ديال الكيك ان شاء الله. وغادي درت الفران يسخن، غادي ندخلها على 180 درجه. خليتها غير 35 دقيقه وكانت ها هي طابت، وها هي وجدت لينا وجات منفوخه. دابا غادي نخليها غير شويه تبرد وغادي نقلبها على الجهه الاخرى. هاد الكيك ما تحتاج انك تدهنيها او تسقيها، ما تحتاج لا سق ولا والو. هنا كيف تشوفوها هي كيف جات. هنا انا خديت شويه من الزبده ديال اللوتيس كيف شفتوا، وغادي نحطه فوق البوطه حتى تيذوب ليا واحد شويه مع التحراك. ملي غادي يذوب هو اللي غادي نزين به كيف تشوفوا بهذه الطريقه. هذه غادي نبقى غاده معاه بهذه الطريقه حتى تتكملوها. اللي اول مره زار القناه وعجباته هاد الكيك ما ينساش يدير لايك وما يبخلش علينا بابوني والبارطاج البنات باش تعم الفائده لكل شيء. هذا هو شكلها الاخير. التزيين تيبقى اختياري، انا زينتها بنفس المذاق ديال الداخل ديالها. هنا انا غادي نقطع منها وغادي نوريكم الشكل ديالها من الداخل كيفاش تجي اسفنجيه رائعه. صافي هنا غادي تشوفوا هذا هو شكلها كيفاش يجي البنات. حتى اللون تيجي اللون كراميلي غزال. نتمنى من كل قلبي تنال الرضا ديالكم وتعجبكم وتجربوها. هنا غادي ندوزو لهاد الدواء، لهاد الفيروس اللي كلشي اللي سولتي تلقايه مريض. الله يشافينا ويشافي الجميع يا ربي. انا تعطيكم شي حاجه قبل كنت صورت لكم فيديو وحطيت لكم داكشي اللي نفعنا، ودابا هذا حتى هو نفعنا بداك الكعبه اللي بقات. هنا درت معلقه ديال السانوج الحبه السوداء، درتها في شويه ديال الماء تقريبا واحد ربع كاس، ورديتها تتغلي حتى تتبدل داك اللون ديالها. عاد غادي نصفيها كيف تتشوفوا. هاد الدواء تيليق الكبار والصغار البنات، تيجي اكثر من رائع. دغيا تتشافى والصدر تيخويو. هنا ضروري ما تاخذوش عسل اللي يكون عسل طبيعي، عسل يكون من نوعيه مزيانه باش الدواء يكون مفيد لينا
لصحتنا. صافي غادي ندير العسل، نتوما القياس اللي بغيتو. انا درت رابعة ديال العسل 250 غرام. هاد العسل انا خديت العسل ديال الزعتر، نتوما ديروا اي عسل يكون طبيعي. انا عجبني الزعتر قلت ناخذو حتى هو مزيان للصحه، اكثر في هاد الوقيته ديال هاد البرد البنات. نتمنى انك هاد الدواء ديروه دائما وتخليوه محطوط. اللي بان لكم بدا تيعطش او بدا تيدير، نعطيوه معلقه في الصباح ومعلقه بالليل، هو اي وقت تاخدي ماشي ضروري. هنا صفيت هذاك السانوج وغادي نزيدو على داك العسل، وغادي نضيف هنا عصير ديال الحامضه. تحاولوا ديروا شي حامضه تكون شويه كبيره باش تخرج لكم العصير ديالها. وغادي نضيف هنايا من الاحسن تخدموا بشي معلقه خشبيه. انا ما عنديش، كانت عندي وتهرست، خدمت عيب المغرب حتى هي تخدم، هي اللي غادي نخدم بها. وحتى ملي تبغيو تهزو من داك السيروب باش يبقى داك العسل مزيان وما يخسرش، هنا درت معلقه صغيره ديال السكينجبير اللي مطحون على اليد. سكينجبير غبره عادي ماشي طري اللي تنطيبوه به. كيف قلت لكم ملي تبغي تهزو الدواء هزو بمعلقه تكون خشبيه باش داك العسل يبقى مزيان وما يفسدش لينا، ما يخسرش. هذا راه تيبقى على شحال ما تيخسرش. هنا معلقه كذلك ديال الخرقوم البلدي حتى هو يكون مطحون على اليد البنات، او تمشيو طحنوه عند العطار طحنوا قدامكم. صافي هنا خلطته كيف تشوفوا، خلطته مزيان. هذا هو الشكل ديالو كيف تيولي. صافي تتخليوه هنايا وتتبداو تشربوا منه. الله يشافينا ويشافيكم يا ربي يا ربي، ويخفف علينا الله هاد الوباء يا سيدي ربي. ندعيو معنا البنات بالشفاء وكل مريض. وتخيلوا ان راه اكثريه ديال المغاربه مرض بهذا المرض هذا. الله يشافينا ويشافيكم. نهاركم مبروك، الى الملتقى.